السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم طلابي الأعزاء؟ إن شاء الله أنتوا أهلكم بخير. اليوم راح نكمل محاضرتنا، راح ناخذ Classification of Lipids. أخذنا في المحاضرة السابقة عن Type of Classification، قلنا Simple Lipid. راح اليوم نكمل Classification مالت الليبيد. النوع الثاني من الكلاسيفيكيشن قلنا Compound or Complex أو مرات يسموها الهيتروليبيد. شنو هي كتعريف إلها؟ Heterolipid are fatty acids ester with alcohol and additional group or substance. هي عبارة عن مجموعة من الدهون يحتوي على الفاتي أسيد، مثل ما قلنا من قبل هي esters of the fatty acid with alcohol. هذا اللي كان simple lipid، لكن هنا شو يصير؟ يكون عندنا additional group أو مجاميع substance، مثل عندنا مجموعة السلفر أو الفوسفورس أو الأمينو جروب أو الكربوهيدرات أو البروتين. نيجي نشوف شنو تعريفها. تعريفها compound or conjugated lipid. They are lipids characterized by the presence of the non-fat product or other than fatty acid and alcohol in the molecular according to the nature of the non-fatty molecule. They include the following type according to the nature طبيعة of the additional group. إذن هي شنو هي؟ هي عبارة عن دهون يحتوي على مجاميع غير دهنية بتكوينها، بالإضافة إلى الفاتي أسيد والكحول، وهاي بتشمل هذول نسبة إلى طبيعتها. من خلالها عندنا الفوسفوليبيد، يعني ليبيد زائدا فوسفوريك أسيد، جلايكوليبيد، ليبيد زائدا كربوهيدرات، لايبوبروتين، ليبيد زائدا بروتين، and سلفوليبيد يحتوي على السلفر ليبيد and أمينو جروبس. بهذا الجدول راح يوضح لنا الكلاسيفيكيشن اوف ذا ليبيد اللي شرحناه. compound lipid description contain other chemical group in addition to the alcohol and fatty acid. مثل ما قلنا السب جروب هي الفوسفوليبيد، جلايكوليبيد، السلفوليبيد او اللايبوبروتين. فوسفوليبيد containing fatty acid, glycerol, phosphoric acid and nitrogen compound مثل الليستين and سيبايلين. الجلايكوليبيد ليبيد زائدا كربوهيدرات زائدا نيتروجين but no phosphoric acid and glycerol. شوفوا الفرق بيناتهم هنا. ليش حطيت الجدول؟ حتى تعرفون الفرق بيناتهم. ستوفوليبيد ليبيد containing sulfate group. Lipoprotein attached to the protein present in the plasma and tissues. مجرد هنا الجدول اللي شرحناه قبل شوية بيوضح لكم إياه بصورة أوضح. نيجي من أنواع الكومباوند ليبيد. أول واحد عندنا الفوسفوليبيد أو الفوسفوليبيد. As their name implies, the phospholipid contain phosphorus in the form of phosphoric acid group, which contain substitute fat composed of the glycerol, fatty acid, and phosphoric acid bounded in the ester linked to nitrogen base. Their molecular structure is composed of two pairs. One is a polar and the second one is non-polar. شنو معناها؟ هذا الاسم جاينا من الفوسفوليبيد، جاينا من انه الكومباوند يحتوي على الفوسفورس in the form of phosphoric acid، يحتوي على مجموعة الفوسفور مثل ما تلاحظوها بالستركتشر على مجموعة الفوسفوليبيد phosphoric acid which contain substitute fat. هي عندنا نفس الفاتي اسيد اللي قلنا لها esters of the fatty acid with the glycerol. glycerol عنده هنا مو كان عندنا بالسمبل ليبيد او اي انواع منها يحتوي على مثل ترايجليسيرول 3 جليسرول، واحد منها تعوضت هنا بشنو؟ بالفوسفوريك اسيد اللي يرتبط باي آخرة. نوع الآخرة مالتها شنو هي؟ هي الاستر between the nitrogen base، قاعدة النيتروجين base and their molecular يحتوي على رأس head and tail. واحد منهم تكون قطبية polar الهيد، ليش؟ والثاني راح يكون هي التيل تكون non polar. سؤال because why it is polar and non polar؟ لأنه because of the oxygen with all their pair of unshare electron and two hydrocarbon tail of the fatty acid is still hydrophobic. إذا الرأس كأنه يحتوي في الفوسفوريك أسيد على الأكسجين. هاي الأكسجين إلها قابلية يعطي لنا الاثنين مجاميع الحرة شير ويكون لنا البولر مالتها. فتلاحظون شلون يكون لنا المستحلبات الإيميليفايد، شرحناها بالمحاضرة السابقة. قلنا شنو هي. فإذا دائما عندها هيد وعندها تيل، سيقان اثنين هذول تكونون من الفاتي أسيد الكارهة
ماء، والهيد راح تكون محبة للماء يكون polar. found chiefly in the animal tissue، موجود بشكل رئيسي بالأنسجة الحيوانية. This means that phospholipids are soluble in the both. معناها شنو هذا؟ إنه راح يذوب بالأويل and water. Lipid with the phosphate head group main member component يدخل في تركيب الأنسجة الخلوية للجسم emulsified agent and surface active. إذا تدخل وين؟ mainly member component emulsified agent and surface for the active agents. The fatty acid present are mostly أحماض الفاتي أسيد، الأحماض الدهنية الموجودة واحدة منهم تكون دائما unsaturated والثانية تكون saturated fatty acid. Phosphatic acid simply form and precursor for the other with non-base. الفوسفوريك أسيد هذا وأبسط أنواعها، وراح يكون النوع اللي ما يحتوي على الفوسفوريك قاعدة. Phosphatidylcholine most absent present in the cell membrane with the choline base. موجود عندنا في جدار الخلية with قاعدة الكولين اللي موجود عندنا. الممبرين are chiefly made of phospholipids which are phosphoacylglycerol. الغشاء الخلية بشكل أساسي يحتوي على الفوسفوليبيد اللي هي يا نوع منها الفوسفوأسيلجليسرول. الفوسفوأسيلجليسرول and triglycerol اللي أخذناه بالسمبل ليبيد تتذكروها are similarly, however the terminal OH group of phosphoacylglycerol is esterified with the phosphoric acid instead of the fatty acid which gets formation of the phosphoric acid. الترايجليسرايد والأسيلجليسرول تشبه بشكل كبير، اثنيناتهم متشابهين مع بعضهم بشنو؟ اثنيناتهم يحتوون على مجاميع ال OH of phosphoacylglycerol is esterified، يصير عملية الأستر إلهم with the phosphoric acid بدل ما يكون ويا الفاتي أسيد يكون لنا الهيد اللي نشوفه. The name of phospholipid come from the fact that phosphoacylglycerol are the lipids that contain phosphoric acid. إذا الاسم جاي إنه هي نوع من أنواع الدهون اللي يحتوي نسبة إنها أيضا فاتي أسيد ويحتوي على الفوسفوريك أسيد. Importance of phospholipid. شنو أهمية الفوسفوليبيد؟ في البداية هي they are present in the large amount in the liver and the brain as well as blood. نشوفها هي موجودة بكميات هواية بالكبد وبالدماغ وبالدم. ليش؟ شنو أهميتها حتى تتواجد بهالمكانات؟ The membrane bounding cell and subcellular organelle are composed mainly of the phospholipid. الغشاء الخلوي للجدار الخلية وأيضا بعض العضيات مغلفة بشكل رئيسي من مادة الفوسفوليبيد. The important component of the lipoprotein what is essential for the secretion and transport of the plasma lipoprotein complex. Thus they are lipotopic agents that prevent fatty liver. إذا هي تدخل بكميات في تركيب اللايبوبروتين اللي راح ناخذها اللي أساسية للسكريشن and transport of the plasma lipoprotein بشكل حتى ينقل لي إياها، وهي أيضا يعمل كلايبوتوبيك agent اللي أهميته هو preventing fatty liver. Myelin sheath of the nerve is rich with the phospholipid. الغشاء الغلاف مالت المايلين الأعصاب يحتوي كميات عالية فوسفوليبيد. Important in the digestion and absorption of the neutral lipid and excreted of the cholesterol in the bile. إذا له أهمية كبيرة في عملية digestion هضم وامتصاص الدهون الطبيعية السمبل منها، ويطرح لنا الاكسكريشن الكوليسترول in the biles بالصفراء. Important function in the blood clotting and platelet aggregation. له عملية فائدة في عملية تخثر الدم والصفيحات الدموية. They provided link with the ovary with the circuit that prevent it is a reversible capsule. reversible capsule يجهز لنا بالحويصلات الهوائية with the circuit بالمادة الرطبة اللي يمنعنا من عملية الانهيار مالتها. important role in the signal transmission across the cell membrane. له وظيفة في عملية نقل السيجنال الإشعارات العصبية خلال الإشعارات داخل الخلية وخارجها. They are source for polyunsaturated fatty acid for the synthesis of echonocytes.
راح نيجي نشوف الستارز والستركتشر مالتها. They are found in the all cell إذا كانت من خلال خلايا نباتية أو حيوانية plants and animals. موجود عندنا بشكل أساسي بالحليب الميلك إكيالو صفار البيض in the form of lecithin. الستركتشر مالت الفوسفوليبيد are composed of fatty acid, nitrogen base, phosphoric acid and fatty alcohol. fatty acid مثل ما قلنا قد تكون هي saturated unsaturated fatty acid. موجود عندنا قد تكون مشبعة غير مشبعة مثل ما تشوفوها بالستركتشر الموجود عندنا. nitrogen base قد تكون كولين، سيرين، ثيريونين أو إيثانول أمين. هي هاي قواعد النيتروجين، قد تكون كولين أو سيرون أو ثيريونين أو تكون إيثانول أمين. فوسفوريك أسيد، الفوسفوريك أسيد أيضا موجودة بها. وعندنا الفاتي الكحول مثل جليسرول، إنستول أو سفنجوسين. هذول كلها تشوفوها بالستركتشر موجودة. فوسفاتيدايل إيثانول أمين اللي يحتوي على مجموعة هي تكون مجموعة الجليسرول يحتوي على مجموعة الفوسفور ومجموعة القواعد النيتروجينية البيس موجودة بها، والكحول أيضا سفنج موجود بها. Classification of phospholipids. Phospholipid can be shown أقدر أقسمها. Phospholipid can classified into two groups according to the type of alcohol present. They may be glycer phospholipid or sphingophospholipid depending upon alcohol group present in it. So it is maybe glycerol or sphingosine. إذا من أجي أصنف الفوسفوليبيد أقدر أقسمها إلى مجموعتين نسبة إلى الكحول الموجودة بها. قد تكون هي فوسفوليبيد أو سفنجوليبيد. شنو اللي أعتمد بالتصنيف؟ أعتمد على مجموعة الكحول الموجودة. قد تكون جليسرول أو سفنجوسين. الجليسرول phospholipids are phospholipids that contain glycerol are called glycerol phospholipids or glycerol or phosphoglycerides. واللي يشمل لي هاي المجموعة شنو؟ الفوسفاتيديك acid or phosphatidic acid is the simplest phosphoglyceride and it is precursor of the other membrane of this group. هي المادة الأساسية. أول مجموعة هي الفوسفاتيديك acid اللي يحتوي أبسط أنواعها يحتوي على الفوسفوجليسرايد. قد تكون هي أيضا تدخل في تركيب باقي المجموعة هي الليسيثين والسيبايلين والبلازمونجين والإنستيدول والكارديوليبيدين. والنوع الثاني هي السفنجوليبيد. They are containing sphingosine and alcohol are made of sphingomyelin. الكحول هي اللي عندنا السفنجوسين هي الكحول ونسميها السفنجومايلين. جليسرول فوسفوليبيدز يتألف من قلنا مجموعتين هي الفوسفاتيك أسيد والليسيثين والستيتايلين وشرحناها. نيجي أول واحد نشوف الفوسفاتيك أسيد. They are metabolic intermediate in the synthesis of triglyceride and glycerol phospholipid in the body and maybe have function as a second messenger. They exist in the two form according to the position of the phosphate. زين. هي يكون are the metabolic intermediate. هي ما موجودة بشكل عادي لكنه يطلع لنا كعامل وسطي في عملية الميتابوليزم في تصنيع الترايجليسرايد اللي أخذناها بالسمبل ليبيد. and glycerol phospholipid in the body maybe have function لها وظيفة. من يطلع هي مو يجي طلعت كعرضي صح intermediate لكن له وظيفة as a second messenger ناقل وسطي أو ثانوي لها. الأساسي مالتنا مش هي الترايجليسرايد. هذا الثانوي مالتها أو الفوسفوليبيد هي الأول. They exist in the two form. أكو إلها نوعين منها according to the position موقع الفوسفات. إذا إلها نوعين منها نسبة إلى موقع الفوسفات الموجودة به. نيجي النوع الثاني هي الليسيثين. They are glycerol phospholipids that contain choline as a base beside phosphatic acid which are important in the metabolism of the fat by the liver. إذا الليسيثين هو يشبه الفوسفوريك أسيد لكنه ايش صار عندنا؟ دخل بها قاعدة الكولين. تشوفوها بالنهاية مالتها أكو مجموعة الكولين اللي هي النيتروجين تحتوي على 3 مجاميع الميثايل مالتها بالإضافة إلى الفوسفوريك أسيد اللي موجودة بها. يعني الفوسفوليبيدز هذا القاعدة النيتروجينية ما يكون موجودة بها. وظيفتها مهمة في عملية ميتابوليزم أي الدهون بالليفر. الستركتشر الجليسرول is connected at structure شنو؟ قد يرتبط في كربون 2 احنا قلنا لها من فوق 1 2 قد يرتبط
في اثنين أو ثلاثة ويا poly unsaturated fatty acid. قسم منها تكون saturated قلنا وقسم منها unsaturated fatty acid. كربون واحد R دائما الكربون واحد هي الساتوريتد، قد تكون اثنين أو ثلاثة هي الانساتوريتد مالتنا. كربون 3 أو 4 أيضا راح يرتبط بالفوسفيت to which the one choline base is connected، وأيضا راح يكون بها نيتروجين بيس اللي شرحناها بها. فكمان الفاتي أسيد اللي تدخل به هذا النوع من أنواع الفاتي أسيد اللي موجود عندنا بهذا الليستين شنو هي؟ قد تكون هي الستياريك، بالماتيك، أوليك، لينوليك، لينولينيك and أربيدينيك أسيد. انتوا لازم هسه تعرفوها، ياهم منهم كانوا ساتوريتد وياهم منهم unsaturated بهاي المجموعة. سيفايلين ينكتب تشوفوها بطريقتين، إما يكتب بحرف السي أو بحرف الكي. They are phosphatidyl ethanol amine or serine. راح يكون إما phosphatidyl من الإيثانول أمين أو السيرين. Cephalin occur in associated with the lecithin in the tissue and are isolated from the brain اللي هو إجا اسمه من عنده. إذا هي موجودة بشكل عام ومترافقة ويا الليستين وموجودة دائما وين نفصلها دائما من الأنسجة البرين. كلمة سيفايلين إجا من الهيد يعني الرأس موجود بها. الستركتشر سيفايلين resemble to the lecithin in the structure، تشبه الليستين بالستركتشر. تشوفون حطيت اثنيناتها تقريبا نفس الشيء ما عدا البالكولين اللي موجود بالليستين اتبدلت بإيثانول أمين سيرين أو إيثانول أمين نو أسيد. قد تكون إيثانول أمين سيرين أو قد تكون أي نوع من أنواع أمين أسيد. السيفايلين are consisted of the complex mixture من phospholipids, cholesterol and fat that consist the lipid. إذا هي السيفايلين يتألف من ميكستشر مختلط من الفوسفوليبيدز cholesterol and the fat that consist the lipid. Components of lipoproteins الثرومبوبلاستين، تركيب اللايبوبروتين اللي هي الثرومبوبلاستين which يدخل في تركيبها which accelerated the clotting of blood، وهو يساعد عملية تخثر الدم by activation. عن طريق شنو يساعد؟ الثرومبوبلاستين اللي هي حولنا البروثرومبين إلى ثرومبين in the presence of the calcium ion. هذا اللي يدخلنا في عملية التخثر الدم. Phospholipids هو نوع من أنواع الفوسفوليبيد، نوع ثاني من أنواع الليبيدز contain the alcohol sphingosine which are structural component of the membrane and surface antigen. إذا هو فقط يختلف عندنا هنا الكحول مالته تصير السفنجوسين. تلاحظون الستركتشر موجود، السفنجوسين ستركتشر موجود هو اللي راح يدخل مكان الكحول مالته تكون هي السفنجوسين. السفنجوسين شنو هي؟ this الكحول موجودة كتعريف present in the phospholipid. It is synthesis in the body from the serine and palmitic acid. قد يصنع من السيرين أو البالميتيك acid. السفنجومايلين هو نوع من أنواع السفنجوسين lipids are found large amount in the brain and nerve and in the small amount in the lung, spleen, kidney, liver and blood. موجود بكميات عالية. كل هذول موجودين وين؟ بالبرين، بالنيرف، الأعصاب and بكميات أقل موجود عندنا بالرئة، بالسبلين، الطحال، الكدني، الليفر والبلد. structure مالت السفنجومايلين أو سفنجومايلين مرة هم يسموها differ from the lecithin and cephalin in they contain sphingosine as alcohol instead of the glycerol. هناك ايش كان عندنا؟ قلنا هناك كان عندنا فاتي أسيد، جليسرول، فوسفوليبيد، وعندنا البيس القاعدة البيس نيتروجين. هنا الجليسرول بدلناها بالسفنجوسين that contain nitrogen bases and itself and choline. The sphingomyelin contains sphingosine base. إذا قاعدة النيتروجين sphingosine base. One long chain of the fatty acid and choline and phosphoric acid. تلاحظوها يحتوي على السفنجوسين بدل الجليسرول، ويحتوي على مجاميع البيس ولونج chain of the fatty acid موجود بيها. أيضا عندنا الكولين and phosphoric acid. احنا هنا جينا قلنا جروب السفنجوسين
سفنجوليبيد، عندنا السفنجومايلين، عندنا السيراميد نوع الثاني من أمثال. هو أيضا نوع من أنواع parts of the sphingomyelin in which the amino group of sphingosine is attached to the fatty acid by the amide linkage. الآخرة مالتها تكون مثل ما نشوفها بالستركتشر، إنه الأمينو أسيد راح يرتبط بالأمايد ستركتشر ويا الكولين، هو هذا اللي تكون عندنا راح ناخذه إن شاء الله بمحاضرة الأمينو أسيد، يرتبط ويا الفاتي أسيد by the amide linkage. have found it in the free state في حالاتها الحرة في السبلين، بالطحال، بالليفر، and red cell بكريات الدم الحمراء. النوع الثاني من أنواع compound lipids هي glycolipid. They are شنو هي تعريفها؟ They are fatty acid with the carbohydrate and nitrogen but without phosphoric acid. إذا هي esters of the fatty acid with the carbohydrate and nitrogen بس ما يحتوي على الفوسفوريك أسيد مثل الفوسفوليبيدز. الجلايكوليبيد also includes some compounds like phospholipids, gonadoliposides, sulfidase which are structurally related إلها. زين، إذا أكو عندنا مجاميع يحتوي على الفوسفوليبيدز، أكو مجموعة يحتوي على سيربوروسايدز، قسم منها يحتوي على جلوبوسايدز والجونادوسايدز وإلى آخره، هو اللي لهم علاقة بهاي المركبات. Lipids that contain carbohydrate residue without sphingosine as the alcohol and a very long chain fatty acids 24 carbon series. معناها شنو؟ معناها الليبيد اللي يحتوي هذا النوع من أنواع الكربوهيدرات راح يكون سفنجوسين من نوع السفنجوسين as alcohol. الكحول هنا مو جليسرول، هنا عندنا السفنجوسين هي الكحول الموجود عندنا، لكن ما يحتوي مثل ما قلنا على الفوسفوريك أسيد. ولونج تشين من الفاتي أسيد أكثر من 24 أو تقريبا 24 كربون atoms. They are present in the cerebral tissue يعني الأنسجة الدماغية. Therefore are called cerebrocytes. Also present in the cell membrane and nerve tissue. وأيضا موجودة عندنا. ليش سموها cerebrocyte؟ Why? Because it is consists from the cerebral tissue من الأنسجة الدماغية أو المتعلق بالمخ والدماغ، وموجود بالسيل ممبرين بالخلايا الممبرين and nerve tissues. Classification according to the number of the and nature of the carbohydrate residue present in the glycolipid are the following are. أقدر أقسمها according to the number and طبيعة of the carbohydrate residue نسبة إلى عدد ذرات الكربوهيدرات الموجودة بها وطبيعة الكربوهيدرات. أقدر أقسمها إلى سيربوروسايت، phosphatidase and gonadophosphocytes. السيربوروسايت simplest form of the glycolipid containing ceramides that have one galactose molecular or galactosides. إذا تلاحظوها حتى تدخل بالشكل هي أنه أبسط أنواع الجلايكوليبيدز يحتوي على ceramides and one galactose molecular galactosides. عندنا السلفاتيدز they are serborocyte with the sulfate مجموعة السلفات on the sugar اللي عندنا السلفات سيربوروسايت. وأيضا إذا أكو مجموعة معوضة راح يحتوي على الشجر وياها السلفات. هنا كان شجر واحدة بس سيربوروسايت، هنا راح يدخل السلفات مرتبط بالشجر. الجونادوسايتس they have several sugar and sugar amine residue predominantly found in the gonadosites. إذا تشوفوها مجموعة من السكريات ويحتوي على السكريات الأمينية. السيربوروسايت راح نجي نشوفها شنو هي، نشرح كل واحد منهم شوية عليها تفصيلية. occurrence يوجد they occur in the myelin shells of the nerve and white matter of the brain. إذا هي موجودة بالمايل shells and nerve of nerve and white matter of the brain tissue and cellular membrane وتدخل في أيضا في جدار الخلية. they are important for nerve conductance. فقط أريد أعرف وين موجودة وهو شنو الفائدة مالتها. structure they contain sugar usually اللي تكون هي البيتا جلاكتوز and maybe glucose or lactose. هي دائما تكون البيتا جلاكتوز ومرات أيضا قد تكون الجلوكوز or lactose.
وأيضا الكحول النوع مالتنا شنو هي؟ قلنا مو جليسرول، هنا راح يكون سفنكوسين and fatty acid but not phosphoric acid. Sulfatates, they are sulfatate serborosite, in which the sulfate group is usually attached to the hydroxyl group of the carbon 3 or 6 of the galactose. Sulfatates are usually present in the brain and liver. إذا هي نوع من أنواع اللي أيضا سيربوروسايت، لكن السلفاتيت صارتها دخل مثل ما قلنا بالسيربوروسايت دخل مجموعة إضافية هي مجموعة السلفات، in which the sulfate group دائما يرتبط بمجموعة الهيدروكسيل من الجلاكتوز، إما موقع 3 أو موقع 6 من عتها of the galactose. موجود وين؟ موجود عندنا دائما بالبرين وبالليفر. جماعة الفوسفور كلها موجودة عندنا إما تكون بالدماغ أو بالكبد، ولهذا السبب أنتم دائما سامعين يقولوا لكم من فترة الامتحانات أكلوا شرزات هواية. ليش؟ لأنه يحتوي على نسبة عالية من الفسفور. هذا الفسفور ينشط الخلايا الدماغية والعصبية ويساعد على القراءة وتذكر المعلومات. الجونالوسايتس are the more complex glycolipids that occur in the gray matter of the brain and gonalo cells and RBC. إذا هي أكثر تعقيدا من البقية، موجودة وين؟ بالجزء الجراي ماتر of the brain والجونالو cells and RBC والred blood cells وفي كريات الدم الحمراء. They transfer biogenic amines across the cell membrane. ينقل لنا الفانكشن مالته biogenic amines من خلال السيل membrane and act as cell membrane receptor ويعمل على شكل cell membrane receptor. The most simple type of it is the monogonadocyte. It's what a receptor for the cholera toxin in the human intestine ويستخدم على شكل receptor for the cholera toxin in the human intestine كريسبتر. lipoprotein. راح نجي على النوع الثالث من ال compound or complex lipid or heterolipids هي اللايبوبروتين. هذا أهم واحد تقريبا بهم ورا عندنا. lipoprotein are the micromolecular complex of the lipid and protein. هي النوع اللي تكون أكثر تعقيدا ومايكروموlecular جزيئة كلش كبيرة من الليبيدز. وظيفتها transport of the lipid in the blood وينقل من الليبيد بالدم. احنا قلنا الليبيد insoluble in the water but soluble in the organic solvent. فبما انه شلون راح ينقل النقل عن طريق ارتباطها باللايبوبروتين. راح نشوف شلون. structure اللايبوبروتين يحتوي على جزئين، جزء هيدروفوبيك وجزء هيدروفوليك. هيدروفوبيك جاي من كلمة الهيدروفوبيا كارهة للماء، وهيدروفيليك محبة للماء. الكارهة للماء شنو هي؟ ترايجليسرايد والاسترافايد الكوليسترول استر in the core. وعندنا الهيدروفيليك اللي يحب الماء اللي هي الان استرافايد كوليسترول والفوسفوليبيدز on the surface. Definition: lipoprotein are lipids combined with the protein in the tissue. هي عبارة عن تعريفها، هي عبارة عن ليبيد يرتبط ويا البروتين in the tissue في الأنسجة. They are non-covalent affinity مو تساهمية. The protein part of the lipoprotein is called apolipoprotein or apoprotein. الجزء اكو جزئين قلنا هنا، لا جزء منها تكون بروتيني وجزء ليبيد. الجزء البروتين نسميها الابو لايبوبروتين او ابوبروتين. ابو البروتين يعني يلزم الليبيد بيئة. The lipoprotein consisted of lipoprotein are mostly triglyceride free or esterified cholesterol and phospholipids. إذا يتألف إما من الترايجليسرايد مثل ما قلت أو free cholesterol أو ester cholesterol or phospholipids. The non-polar triglyceride and cholesterol esters non-polar الجزء الغير القطبي اللي هي شنو تكون triglyceride or cholesterol esters مثل ما موضحيها are usually present in the core بالداخل of the lipoprotein, whereas the polar phospholipids along with the apoprotein form occur in the outer coat ونكون في الطبقة الخارجية. However, the portion of triglycerides, cholesterol and phospholipid differ in the variety lipoproteins. النسب مالتها تختلف من كل واحد منها من الثاني، وراح نجي ناخذها ونشوفها شنو هي. Structure of lipoproteins. Lipoprotein structure consists of non-polar lipid core
إذا الجزء الغير القطبي core surrounded by apoprotein and more polar lipid. إذا تكون عندنا طبقتين، طبقة تكون غير ذائبة وطبقة ذائبة تكون محيطة بها. The outer apoprotein and polar lipid coated of the lipoprotein solubilities these lipid rich particular in the aqueous plasma. يخلي لها تكون هذا النوع منها تذوب في الوسط البلازما المائي. These are widely distribution in the tissue being present in the cellular and subcellular membrane. وهو واسع distribution التوزيع مالتها موجودة متوفرة بشكل كبير في التيشيو خصوصا بالسيلر والسبسيلر ممبرين في الخلية جدار الخلية والزيتانوية منها. اللنج تيشيو وأيضا باللنج تيشيو acting as suffragant in the complex of the protein and lecithin. وأيضا تدخل في تركيب السطح الداخلي مالت اللنج تيشيو الأنسجة الرئوية of the protein and lecithin يتألف من البروتين والlecithin in the eye and rod spin of the rods in a lipoprotein complex راح تكون. الترانسبورت of the lipoprotein هذا كلش مهم حتى نعرف شلون ينقل عندنا الليبيد بالبلط، مع العلم انه البلط هي النسبة عالية منها مي وما يذوب بها الدهون. There are forms present in the blood plasma. They are composed of the protein، قلنا جزء البروتين نسميها الأبوبروتينز and differ type of the lipid، وأنواع مختلفة من الليبيد، قد تكون كوليسترول إستر ترايجليسرايد فوسفوليبيدز وإلى آخره. As the lipid content increases the density of the plasma lipoprotein decreases. كل ما كان الليبيد content زيادة يكون كثافة البلازما lipoprotein أقل. راح نشوف نسبة لأنه راح نفصلها نسبة إلى الكثافة مالتها. distribution of lipoprotein بالستركشر اللي تشوفوها وين موجود، يدخل بالسيل ممبرين، يدخل بالنيوكلاس، ميتوكوندريا، مايكروسومز، الثرومبوبلاستين، البروثرومبين يحولنا اياها بالايلو ويزيد لنا ال HDL وال LDL، fat droplet in the milk موجود ايضا، موجود combination of the protein and ايضا الليبوبروتين ويا البروتين والاوكسين and retinol، ويدخل في الديهايد of the vitamin A وبلازما الكوليسترول فوسفوليبيد نيوترال triglyceride rest of the fat soluble vitamin steroids hormone. كل هذا يدخل في تركيبها distribution of the body tissue مثل اللايبوبروتين. هذا مفروض نعرفه لأن مرات يجينا بالامتحان. classification of lipoprotein هذا كلش مهم. lipoprotein differ in the ratio of the protein to the lipid and the particular apolipoprotein or apoproteins and the lipid that they contain. They are differ in the lipid and protein in. إذا اللايبوبروتين يختلف نسبة البروتين إلى الليبيد الموجود بها، وأيضا نوع اللايبوبروتين أو الأبوبروتين نوع البروتين أو الأبوبروتين الموجود بها، ونوع الليبيد اللي تحتويها. يختلف نسبة إلى شنو؟ إلى الكومبوزيشن، إلى السايز، الدنسيتي، سايت أوف أوريجين. الكومبوزيشن نوعيته، حجمه، كثافته، والسايت اوف ذا اوريجين الموجود بها، من وين يطلع عندنا هذا اللايبوبروتين او وين موجود الاوريجين مالته. Based on their density, the lipoprotein of the blood plasma are classified into 4 classes. نسبة إلى الكثافة مالتها أقدر أقسمها بالبلازما إلى 4 مجاميع. The 4 classes of lipoprotein separated by إما عندنا أقدر أفصلها شلون طريقتها، إما ultracentrifuge أو يقسموها عن طريق الإلكتروفوريسيس. Density of lipoprotein بالultracentrifuge is inversely related to the lipid content. له علاقة عكسية نسبة إلى الليبيد content. The greater the lipid content, lower in the density. كل ما كان عندها الليبيد عالي الدنسيتي كثافته قليلة. Different of classes نسميها الكايلو مايكرو. هذول لازم نعرفها لأن كل التحاليل الليبيد اللي لسه لازم نعرف هذول. كايلوماركرون very low density lipoprotein, low density lipoprotein and high density lipoprotein. المختصرات مالتهم أيضا مهمة لأن بالتحليل يكتبون لنا إياها، فأنتم كأطباء لازم تعرفون المختصرات وتعرفون تحليلها. Different classes of plasma lipoprotein can also be separated by the electrophoresis. وأيضا أقدر أقسمها نسبة إلى الإلكتروفوريسيس. هناك كان نسبة إلى ultracentrifuge نسبة إلى الكثافة.
هنا نعتمد على شنو based on the difference in the electrophoresis mobility the plasma lipoprotein نسبة إلى أنه يتحرك بالموبيليتي مالته بالإلكتروفوريسيس. الإلكتروفوريسيس شنو؟ جهاز يحتوي في وسط معين، وسط عندنا الميديا مالتها يحتوي على شحنة موجبة. أحط المادة راح يتحرك عندي نسبة إلها الموبيليتي البلازما لايبوبروتين. أيضا ينقسمون إلى ألفا لايبوبروتين، بيتا لايبوبروتين، بري بيتا لايبوبروتين and كايلومايكرون. شلون ما يتحركون خلال هذا الموبيليتي، خلال هذا الفيس مالت الالكتروفوريسيس. تايب اوف لايبوبروتين شرحناها هناك بشكل، هسه نجي نشرحها شويه بالتفصيل اكثر. الكايلومايكرون جاي from the Greek كايلو meaning juice or milky fluid. إذا هو شنو؟ هي في مصطلح إغريقي جاي من الملكي. كايلو ملكي يعني يكون نوع مستحلب. بتشوفون السيرم أكو بكايلو مايكرون راح تكون لون السيرم هيجي مو كلير مو شفاف، راح يكون لونها لون هيجي حليبي. and micron meaning small particular يوجد بها small particular. هو نوع من أنواع اللايبوبروتين particular that consists of largest size حجمه أكبر ما يكون. من يكون حجمه أكبر ما يكون شو يكون؟ and less density كثافته قليلة. حجم كبير لكن كثافة قليلة. يحتوي إذا إحنا إيش قلنا كل ما كان الكثافة قليلة إذا تكون نسبة الدهون عالية. يحتوي على 1 إلى 2% منه بروتين and 99% منه fat. contain highest percentage of the lipid and lowest percentage of the protein. فإذا تكون كثافته قليلة. وين تكون؟ ما دام الليبيد مالتها وحجمه كبير راح تكون بالأوريجين. function مالته transport of the lipid. وين منين يجينا هذا الليبيد؟ come from the diet to the adipose tissue إلى الأنسجة الدهنية للخزن and to the muscle or the heart for the energy needs. وينقل لي إياها للعضلات وللقلب حتى نستخدمها كطاقة. The main lipid function is triglyceride absorbed from the intestine and they contain small amount of the absorbent cholesterol and phospholipid. إذا الشيء الرئيسي اللي عندنا ما دام من الدايت هي الترايجليسرايد الممتص من الأمعاء وقسم كميات أقل من الممتصة من الكوليسترول والفوسفوليبيد. نيجي النوع الثاني اللي هي very low density lipoprotein or pre beta lipoprotein. ليش اثنين نقول؟ لأن إحنا هناك سميناها اثنين، إما فاصلها بالألترا سنترفيوج أو بالإلكتروفوريسيس مثل ما شرحناها قبل شوية. Their diameter is smaller أقل smaller من الكايلومايكرونز. They contain about هنا كان 1 إلى 2 بروتين، هنا إلى 7 إلى 10% من البروتين و90 إلى 93% من الليبيد. They lipid contain mainly أيضا triglyceride تقريبا 60% formed in the liver and compared to the low density lipoprotein in the capillaries. وإذا نحول لي إياها إلى low density in the capillary. They contain phospholipid and cholesterol more than chylomicron. هنا كمية قليلة، هنا أكثر لأن هنا قلنا 60% من الترايجليسيرايد، فإذا البقية هي كوليسترول والفوسفوليبيد. وظيفته شنو؟ transport triglyceride synthesis in the liver as very low density lipoprotein to the peripheral tissues اللي راح يحول إياها إلى low density lipoprotein. هاي الصورتين تشوفوها نسبة إلى الدايمتر وأحجام الليبيد والبروتينات الموجودة بها، مجرد صور توضيحية حتى تعرفوها شنو اللي من أي شيء تتكون، شنو هي أشكالها وأحجام كل واحد منها، ايش قد هي الدايمتر مالتها، شنو هي نسبة البروتين والفوسفوليبيد والليبيد الأنواع الموجودة بها. low density lipoprotein أو beta lipoprotein. They contain 10 to 20% protein in the form of apolipoprotein B. Their lipid content variety from the 18 to 90%. They contain about 16% of the total blood cholesterol and 14% of the total blood phospholipid. As their percentage increase, the ability to atherosclerosis increase, particularly contain much less of the triglyceride than very low density lipoprotein and high concentration of the free and ester cholesterol. Most of the low density lipoprotein derivative from the very low density lipoprotein. زين، شنو هذا اللي قريناها أو هذا نشرحها. low density lipoprotein
اللي هو البيتا لايبوبروتين مثل ما قلنا إذا الفصل مالتنا كان خلال الكتروفوريسيس أو ultracentrifuge. they contain يحتوي أول مرة نسميها الباد كوليسترول. they contain 10 إلى 20% من البروتين. النوع البروتين اللي موجود الأبوبروتين نوع B. their lipids contain variety from the 80 إلى 90%، وأنواع تكون من 80 إلى 90%. they contain about 60%، يعني 60% منها هي total blood cholesterol and 40% total phospholipid. إذا النسبة العالية منه من 80 إلى 90% من 60% من هذا 80-90 كوليسترول، 40% من الفوسفوليبيد. as their percentage increase the liability of atherosclerosis increase. كل ما زاد نسبته بالجسم يزداد عندنا الاحتمالية الإصابة بأمراض القلب. ليش؟ أريد أنتم تعرفوا لي ليش، هذا شيء كلش مهم. ليش كل ما يزداد نسبة اللو density lipoprotein يزداد عندنا الإصابة بأمراض القلب. particular contain much less of the triglyceride than very low density lipoprotein and high concentration of free and ester cholesterol. وعندنا أكثر من triglyceride أقل من very low density lipoprotein وأكثر concentration من free and ester of the cholesterol. most low density lipoprotein derivative from the very low density lipoprotein مشتق منها. الفانكشن مالته شنو هي؟ وظيفته ينقل الكوليسترول من الليفر to the peripheral tissue، ينقل إياها للأنسجة. Low density lipoprotein concentration in the blood has positive correlation with the incidence of the cardiovascular disease. قلت لكم إياها، لها علاقة موجبة ويا الإصابة بأمراض القلب. So it is highly atherogenic and called bad cholesterol. Why it is called bad cholesterol؟ حتى اللي تشوفون الشكل اللي أنا حطيتكم إياها ينطيني إياها bad cholesterol، لازم ما ننساها. ليش؟ أعرف هي لأنه هي incidence for the cardiovascular disease. Why هذا كلش مهم. They are produced of very low density lipoprotein and intermediate density lipoprotein metabolism. يعني يجينا نتيجة البرودكت متى عملية الأيض للvery low density lipoprotein والintermediate density lipoprotein and most cholesterol rich of all lipoprotein. وأكثر واحد بها غني بالكوليسترول اللي هو اللايبوبروتين are the principle for the cholesterol and fat transport in the human blood that carry the cholesterol from the liver to the body tissue and cell. high density lipoprotein or alpha lipoprotein. They contain 35 to 55% protein in the form of apolipoprotein A. إذا نحكي على 35 إلى 55% من البروتين مالته من النوع الأبوبروتين A، اللي قبله كان شنو؟ أبوبروتين B. made by the liver and intestine، يتصنع من خلال الكبد والأمعاء. they contain 45 إلى 65% lipid formed of the cholesterol، 40% of the total blood content. إذا يحتوي على 45 إلى 65 من الكوليسترول اللي هي شنو؟ مجموع 40% من التوتال blood cholesterol الموجود and 15% of the phospholipids total content of the blood. They act as cholesterol scavengers. إذا هو ممسحة أو منظف للكوليسترول. as their percentage increase نسبته كل ما زادت the liability to atherosclerosis decrease. يعني الإصابة بأمراض القلب أو تصلب الشرايين تقل. They are higher in the female than in the male. Why? Due to their high protein content, they process that high density. The function مالته high density lipoprotein particular are protective that have function in the body. They transport cholesterol from the tissue to the liver. إذا إلها وظيفة هي protective particular حماية بالجسم. ينقل الكوليسترول from the tissue to the liver for synthesis of the bile، إما يصنع لنا البايلز الصفراء and steroid hormones also. HDL إذا HDL أو high density lipoprotein distinguished as the good cholesterol، أسميها ال good cholesterol. لكن اللي قبله كان bad cholesterol. It is anti
Therogenic play a key role in the protection against heart disease via their role in the reverse cholesterol transport or the transport of excess cholesterol out of the body. أريدكم هنا كhomework أو طلعوا لي what are difference between the high density lipoprotein and low density lipoprotein. هنا الفانكشن مالت اللايبوبروتين لخصت لكم هناك شوية شرح هنا بس نعطيتكم الفانكشن. من أقول لكم فانكشن يعني عددوا لي إياها enumerate or discuss or describe the function of the lipoprotein. هاي النقاط كافية هناك كان شوية مطولة هنا لخصت لكم حتى هاي الستركتشرز ينطيكم كل واحد منا حتى ما تنسوه. Lipids were separation of plasma lipoproteins which is separated by the two methods. إذا الطرق اللي يستخدم البلازما لايبوبروتين عن طريق طريقتين قلنا ultracentrifugation و also electrophoresis. Ultracentrifugation the separation of lipoprotein يعتمد على الكثافة density. Lipoprotein which contain high amount of the fat is less density like chylomicron. الكيلوميكرون which contain high amount of triglyceride and less amount of the protein ويحتوي على نسبة عالية. فوين يبقى بالأوريجين مثل ما نشوفها بالصورة اللي عندنا. So that slow mobility using the rate of flotation in the sodium chloride solution led to their sequential separation into chylomicron very low density lipoprotein or beta lipoprotein low density lipoprotein اللي هي beta lipoprotein و high density lipoprotein اللي هي alpha lipoprotein and albumin قسم من المصادر اللي قلنا albumin free fatty acid complex موجود وكل هذول اللي راح يفصل لنا اياها كل واحد منهم. وايضا تشوفوها اكو عندنا الانود والكاثود هذا مالت الالكتروفوريسيس ايضا. الطريقة الثانية electrophoresis. It is migration of the charge particle in electric field either to the anode or to the cathode. It is sequentially separated the lipoprotein into chylomicron pre, beta and alpha lipoprotein and albumin free complex fatty acid complex. The mobility of lipid depending on the protein content, particularly with the higher content of the protein, move faster toward anode. Which HDL is the faster than very low density وكيلوميكرون. فإذا احنا الصورة شفتوها راح تكون هنا نتيجة الحقل الكهربائي عندنا جهة انود جهة كاثود. فمن أحط لها اللي كثافته قليلة هي اللي راح تكون تمشي بسرعة واللي كثافته عالية هو اللي تبقى مثل ما تكون. فعملية الانتقال مالت ال HDL راح تكون بالبداية أسرع من الكل لأن كثافته تختلف بين the very low density lipoprotein و low density وكيلوميكرون. يجي النوع الثالث من classification of the lipid derivative lipid الدهون المشتقة which substance derivative from the simple and compound by the hydrolysis. هي أيضا نوع من أنواع الدهن ينتج نتيجة التحلل اللي يصير للدهون البسيطة أو الدهون المعقدة. الديريفاتيف ليبيد احتمالها تكون من الفاتي أسيد الكحول and other than cholesterol glycerides البيس مالتها كولين سيرين وإلى آخره. راح نجي نشوف كل واحد منهم شنو هذول. Derivative lipids they are the hydrolysis product of simple and compound lipid and or their derivatives. إذا هي نتيجة الهيدروليسيس اللي يظهر تحلل اللي simple and compound lipid أو مشتقاته that still process the general characteristics of the lipid and these include fatty acids قد يكون saturated or unsaturated glycerol, steroid, bile acid and substance associated with the lipid in the natural such as carotenes, vitamin A و D و E and K. إذا هي عبارة عن نتيجة التحلل اللي يصير عندنا للأنواع الليبيد قد تكون هي الدهون البسيطة أو المعقدة أو مشتقاتها لكن يحتوي على الخواص الليبيد قد تكون تحتوي على الأحماض الدهنية اللي هي المشبعة وغير المشبعة وأيضا الكوليسترول والستيرويد والأحماض الصفراء والمشتقات مالتهم من الليبيد كالكاروتين والفيتامين A والدي والإي. يجي أول نوع منها هي التريبسينز. They are linear or cyclic compound formed by the concentration of the two or more isoprene
التريبسين هي عبارة عن مستقيم أو حلقي من مركبات نتيجة التكثيف اللي تصير أكثر من جزيئتين أو أكثر من الأيزوبيرين اللي موجود صورته هذا تشوفوها which are large group of violet unsaturated hydrocarbon found in the essential oil of the plant. إذا شنو هي عبارة عن unsaturated غير مشبع طيار من الهيدروكربونات الموجودة بالزيوت الأساسية للنباتات اللي تشمل لنا شنو هي include توفينول أو فيتامين E coenzyme Q أو عندنا والفيتامين K الألفا نفتولكوينون والكاروتينز والسيكوالين والسبيشالي كونفيرس and السترس تريس وين موجود دائما موجود بالصنوبريات وأيضا تشوفوها بقشرية الحمضيات. هذا هو اللي نسميها التريبسينز اللي موجود عندنا هي نوع من أنواع الدهون الدريفتد ليبيدز. نجي النوع الثاني هي الستيرويدز. شنو هي الستيرويد؟ موجود عندنا مجموعة من الخواص مالتها are the chemical messenger in our body are known as hormone. هي عبارة عن نقل الإعازات الكيميائية بالجسم نسميها الهرمونز which are organic compounded synthesis in the gland and delivery by the bloodstream to the certain tissue in order to stimulate it or inhibit the described process. هي مثل ما قلنا هرمونات هي مركبات عضوية يصنع داخل أورجان جلاند معين and delivery by the bloodstream وينقل عن طريق الدم إلى خلية معينة in order to stimulate يحفز أو يهبط the described process العملية. Consistent and important classes of biological compounds are usually found in associated with the fat. وهو important classes من المركبات العضوية اللي يترافق ويا الفات. They can be separated from the fat after saponification. نقدر نفصلها عن طريق الصوبنة وهو يعتبر الجزء الغير المصوبن من عملية الصوبنة. ما عندنا الصوبنة يكون جزء صابوني وجزء غير صابوني. الجزء الغير صابوني هي الستيرويد. It is actually metabolic derivative of trypsin but they are cosmetically treated as separation group. وأيضا يستخدم أيضا كtreated of the separation في مجاميع مختلفة. Steroids may be recognized by their tetracyclic skeleton. أقدر أشخصها نسبة إلى وجود 4 حلقات consist of 3 6-member and 1 5-member ring. تلاحظوها بالصورة هي تتألف من 4 حلقات 3 منهم هي سداسية واحدة منهم خماسية as shown in the diagram to the right. The 4 rings are distinguished as A, B, C, D. وأيضا يميزوهم بأن أحرف ال A وال B وال C وال D تشوفوها اللي مكتوبة بالأزرق. The substituted distinguished by the R are often alkaline group. وأكو هاي المجاميع ال R هي الالكالاين group. But maybe also functionally group. وأيضا قسم منها تكون مجاميع فعالة. The R group at the A و B ring function is most commonly methyl or hydrogen. اللي تكون بين ال A وال B هذا إما تكون مجموعة الميثيل اللي هي CH3 أو قد تكون هي مجاميع الهيدروجين. That at the C and D function is usually methyl. دائما أيضا تكون methyl. The substituted at the carbon 17 variety considerably and usually larger than methyl if it is not functional group. إذا تكون أكثر من الميثايل تكون أكثر من مجاميع مالتها. هسه راح نشوفها بالمركبات مالتنا ولها مجاميع فعالة هواية. Biological importance of a group substituted contain this ring are. شنو هي الموجود المجاميع الفعالة البيولوجية؟ قد تكون هي ستروناز adrenocorticoid hormones male and female sex hormone الهرمونات الذكرية والأنثوية الفيتامين دي البايل أسيد أحماض الصفراء والكارديك جلايكوسايدز. هذول هي المجاميع اللي تحتوي على هذا النوع من الستيرويدات الحلقات. راح نجي إلى الأول مجموعة هي الستروز. شنو هي ستروز؟ It is a hydroxyl group at the carbon 3. تلاحظوها الرقم كربون 3 دخل في مجموعة الهيدروكسيل and aliphatic side chain at the carbon 17 الكحول اللي هي تكون عندنا. إذا هذا صار عندنا مركب الكوليسترول.
عندنا نوعين من أنواع موجودة عندنا بهذا animal sterols cholesterol and its derivative فيتامين D3. إذا كان من مصدر حيواني راح يكون لنا الكوليسترول and مشتقاتها من الفيتامين 3. إذا كان مصدرها نباتي راح يكون لنا الإرجستيرول أو برو فيتامين دي، يعني المادة الأساسية لتصنيع الفيتامين دي ومشتقاته. إذا فيتامين دي 3 يجينا من مصدر حيواني وفيتامين دي 2 يجينا من مصدر نباتي. هي اثنيناتها ستيرولات لكن مصادرها تختلف. General consider about usually occurring steroid. شنو هي الستيرويد شلون يرسموها؟ A typical number of this group is cholesterol. أحسن مجموعة أو أي typical مالتها هي الكوليسترول اللي شرحناها. Certain facts have to be considered when drawing the steroid formula. من أرسم الستيرويد. There is always oxygen in the form of hydroxyl or ketone on the carbon 3. موقع 3 قد تكون هي الديهايدية أو كيتونية، قد تكون مجموعة الكيتون يعني أو مزدوجة، أو تكون مجموعة الهيدروكسيل موجودة. هذا الترتيب ثابت في الستيرويدات. الرينج كربون اللي موجود في دي اللي هي تكون دائما R بس دي والدي are the saturated، دائما هي تكون saturated حتى تكون مستقرة. إذا اللي موجود المجاميع بالكربون بالمجموعات الحلقة C والD، هذول المجاميع يجب أن يكون مشبع، ما يكون آخرتها مو مزدوجة. ميثايل جروب at carbon 18 وكربون 19 in the case of vitamin D. The methyl group at carbon 19 became methylene group and the ring B is opened where this methyl group is absent in the female sex hormone. إذا methyl group في كربون 12-13 إذا كان عندنا فيتامين D، لكن هذا الميثايل جروب ب 19 became methylene جروب، ينفتح يكون آخره مزدوجة، عند الحلقة B راح تنفتح في السكس هرمون اللي هي الاستروجين. In estrogen female sex hormone, ring A is aromatically and there is no methyl group on the carbon 10. والاستروجين إذا methyl 6 ring A is aromatic، حلقة أروماتية تصير، وتعرفون المفروض أخذتوها أنتم بالكورس الأول شنو هي الأروماتي وشنو هي الأليفاتي. and there is no methyl group on the carbon 10. يجي النوع الثاني هي الكوليسترول. قلنا الكوليسترول هي نوع من أنواع الستيرولات المشتقة من المصادر الحيوانية، وهي precursor مادة الأساسية الفيتامين D3. The word chole derivative cholesterol derivative from Greek word جاي من الكلمة الإغريقية اللي هي الكوبايل سترول solid oil alcohol. إذا هي عبارة عن كحول الصلبة للصفراء، هذا في التسمية مالتها ككوليسترول. بايل سترول solid oil alcohol. all steroids have الحلقة مالتها متألفة من اللون اللي تشوفوها البنفسجي، هي سايكلوبنتانوفينافرين رينج اللي هي ال A وال B وال C وال D called the steroid nucleus. هي هذا الستيرويد نيوكلاس اللي شرحناه قبل شوية. cholesterol is called sterol because it is hydroxyl group while steroids contain ketone group. ليش احنا سميناها سترولز من مجموعة السترول؟ لأنه عندها في موقع الكربون 3 هي مجموعة الهيدروكسيل. ستيرويدات في موقع 3 هي تكون كيتونية، كيتونز أو كاربوكسيل اللي هي COH. in 70 جرام كيلوغرام man a total of 140 جرام of cholesterol is available. يعني كل شخص ذكر رجل وزنه 70 كيلو جسمه يحتوي على 140 جرام of the cholesterol which is يتوزع وين؟ بالبرين، nerve, muscle, adipose tissue, skin, blood, liver, spleen, bone marrow, alimentary tract, adrenal gland and present in the all cell membrane. إذا وين موجود فينا؟ موجود عندنا بالدماغ والأعصاب والعضلات، أنسجة دهنية، جلد، الدم، الكبد، السبلين الطحال، البون نخاع العظم، جهاز الهضمي، adrenal gland and all cell membrane وكل الخلايا عندنا. بالبلد الكوليسترول موجود عندنا نوعين، قد تكون هي free cholesterol which present third of the total من الكلي، وبالكوليسترول esters
اللي يتألف ثلثين من الكلي مالت البلد. بهذا الجدول تنطي what are the cholesterol، تنطي تشي ملخص عن الكوليسترول. light yellow لونها تكون طبعا هي مادة من تكون صلبة، هي مادة صفراء مائلة خفيفة، crystal solid بلورية صلبة. are soluble in the chloroform and other fat solvent، يذوب بالكلوروفورم أو البنزين أو أي شيء يذوب بالدهون. polyunsaturated lower the plasma cholesterol level. أثناء the most abundantly lipid in the human body، أكثر أنواع الدهون الموجودة بالجسم. are synthesized in the liver adrenal cortex، شرحنا هذا. intestine and skin play an important role as a component for the biomembrane and has a modulated effect on the fluid state of the membrane. can be stimulated by the color reaction، نقدر نطلعها بالتفاعلات الرياكشن مالتها. الكلر رياكشن اللي هو انتم المفروض تاخذوها بالعملي، يعني الاطلاع فقط. الimportant it is most important role in the animal tissue as free alcohol or it is esterified form with the linoleic oleic or palmitic acid or the other fatty acid. إذا هي الأنواع الموجودة عندنا مثل ما تلاحظوها بالصورة، قد تكون حرة مثل ما قلنا، ثلث منها من الحرة، أو esterified. من يصير esterified ويا شنو؟ يا fatty acid. هي أنواع الفاتي acid عندنا linoleic oleic palmitic acid or the other. steroid hormone، الستيرويدات الهرمون the bile salt and vitamin D are derivative from it. ستيرويد هرمون اللي عندنا اللي تكون أيضا من important مالتها تدخل بالستيرويد هرمونز، والأحماض الصفراء أملاح الصفراء والفيتامين دي and مشتقات إتها مثل ما تشوفوها لاحظوها. tissue containing different amount of it that serve as structure and metabolic role، له structure و metabolic role. مثل adrenocortical contain 10% whereas the brain is 2 to other 2.2 to 3% موجود من عندنا تدخل فيها. source of cholesterol، cholesterol منين يجينا؟ cholesterol يجينا إما endogenously or exogenously، أي من داخل الجسم أو خارج الجسم. endogenously is synthesis in the body from the acetyl coenzyme A، من الأستال coenzyme A يتصنع. 1 غرام daily cholesterol does not exist in the blood. exogenously is exist in the diet من 0.3 إلى 5 غرام daily. butter, milk, egg yellow, brain, liver, meat and animal fat. cholesterol is produced by the liver and also made by the most cell in the body. ينتج لنا بالليفر وقسم من أنواع عند خلايا الجسم. It is carried around the blood by the little carrier called lipoprotein، هو ينقل مثل ما قلنا بواسطة اللايبوبروتين. We need the blood cholesterol because the body uses it too. كلش مهم. ليش؟ لأنه يدخل في تركيب the structure of the cell membrane، make hormone like estrogen, testosterone, cortisol and adrenaline وإلى آخره. stimulation، شلون ينطرح خارج الجسم؟ ينطرح الكوليسترول is eliminated from the elimination، مو stimulation sorry elimination، ينطرح خارج الجسم from the liver by the convert to إما bile acid and bile salt إلى أملاح الصفراء وأحماض الصفراء وأملاحها that are secreted into the intestinal الجودينم إنها serve as a component of the lipoprotein، تدخل إلى تركيب اللايبوبروتين sent to the peripheral tissue إلى الأنسجة المختلفة ينقل لنا إياها. بهذا الجدول لخصنا الفانكشن of the cholesterol اللي راح نشرحها في دورة شوية بديتيل أكثر. An important tissue component moderating effective integrity and permeability، إذا هي وظيفتها كلش مهمة بالخلايا، حيث معتدل تأثيرها في البرميابيليتي، يسمح وينفي الإعازات اللي يدخل إلى داخل الخلية. play an important role in isolation nerve and brain structure، أيضا يلعب دور مهم في عملية الانسوليشن، يحيط بالأعصاب والبرين ستراكشر تركيبها. for transport of the fatty acid in the body، ينقل لنا الفاتي أسيد. شلون ينقل لنا إياها؟ لازم تجاوبوني عليها. It is a part of the lipoprotein، يدخل في تركيب اللايبوبروتين. It is neutralize the hemolytic action of the variety agents such as bacterial toxin، إذا هي تعادل للهيمولايتيك action قسم منها خصوصا من يكون عندنا البكتيريا توكسين وإلى آخره. It gives rise to
برو فيتامين دي. إذا الكوليسترول من يتعرض إلى أشعة الشمس يتحول إلى فيتامين دي. لهذا السبب بنقول اللي عنده نقص أشعة الشمس وين يقعد بالشمس حتى يتحول فيتامين دي، لأن هي المادة الأساسية الفيتامين دي. من وين يجي من الكوليسترول. It is a precursor for the cholic acid. It is also the bile salt. cholic acid نوع من أنواع الأملاح الصفراء اللي يتحول إلى الأملاح الصفراء اللي يساعد في عملية الهضم الدهون. It is give rise to the sex hormone وينطينا نتيجة للسكس هرمون، الهرمونات الجنسية. هنا راح نشرح النقاط مالت الكوليسترول بفانكشن مالته بديتيل أكثر. Regulate of blood fluid، ينظم البلاد fluid. Cholesterol is widely distributed in all cells of the body but particularly in the nerve tissue. موجود في كل الأنسجة ولكنه بالأخص بالأنسجة العصبية أو العصبية. Cholesterol is esterified with the ester essential fatty acid to form ester cholesterol. يدخل عملية الأسترة بواسطة الاسينشال اللي هو ضروري جدا للجسم قلناها. tend to the lower the plasma bad cholesterol level، ويقلل لنا من bad plasma levels. عن طريق شنو المفروض تعرفوها؟ It is a major consistent of the plasma membrane and of the plasma lipoprotein. ويتألف من البلازما membrane and the plasma lipoprotein تدخل في تركيبهم هو It is synthesis many tissues from the acetyl coenzyme and the precursor for the all other steroid and the body including corticoid, sex hormone, bile acid, الفيتامين دي and steroid hormone, testosterone, البروجستيرون وإلى آخره. Cholesterol is a major consist of gallstone، وأيضا عنده يدخل في عملية تكوين أحجار المرارة gallstone. It is chiefly role in the pathogenic process. It is a factor for the genesis of atherosclerosis of vital artery causing cerebrovascular, coronary and peripheral vascular disease. إذا أيضا له دور في عملية الباثوجينيك بروسيس فاكتور في عملية تكوين تصلب الشرايين ويسبب لنا أمراض القلب والجلطات والذبحات وتصلب الشرايين. Neutralizing the hemolytic acting of the number of agents، وأيضا يعادل لي hemolytic action of number of agents and like snacks vomit and bacterial toxin، مثل snack vomit and bacteria تسمم البكتيريا اللي تصير يعادلنا إياها. Effect of the high cholesterol level، زيادة high cholesterol level شو يسبب لنا؟ The liver is the main processing central for the cholesterol، مركز الرئيسي لتصنيع الكوليسترول بالكبد. When they eat animal fats, the liver returns the cholesterol to our bloodstream. من ناكل نسبة عالية من الدهون المصادر الحيوانية، الدهون الحيوانية، الكبد ايش راح يحول الكوليسترول إلى البلاد ستيرن. When there is too much cholesterol circulating in our blood stream، من يزداد نسبتها في البلاد ستيرن it can build up into fatty deposit، يذهب إلى أنه يترسب عندنا fatty. This deposit causes the artery to narrow causing hypertension and eventually block the artery completely leading to the heart disease and etc. إذا ما يبدي عندنا يترسب عندنا في جدار الشرايين والأوردة، وبالتالي يسبب لنا في تضيق هاي الشرايين ويزيد من ارتفاع ضغط الدم، وأيضا في مرات كثيرة يسبب لنا في الانسداد الكامل واللي يؤدي إلى أمراض القلب والجلطات. إذا increased cholesterol level شو يسبب لي؟ يسبب لنا أولا diabetes، مكسوديما hypothyroidism، xanthosis، fat storage disorder، nephrotic syndrome or kidney disorder، obstructive jaundice، الصفراء الانسدادي، hyperthyroidism، ارتفاع في وظيفة الغدة الدرقية، atherosclerosis، plaque around the artery، والتصلب اللي يصير around the artery، hardening and narrowing، ويسبب لنا إياها التضيق. هاي كل الشغلات اللي يسبب لنا إياها زيادة نسبة الكوليسترول بالجسم. الإرجسترول found in the plant tissue موجود في الأنسجة النباتية، yeast، الخمائر، الفنجل، الفطريات converted to the vitamin D on the irradiation، من تحولها إلى الأشعة يتحول.
الستركتشر مالتها موجود. أريدكم تقولوا لي شنو طرفها عن الكوليسترول. What are difference between the ergosterol and cholesterol من كل النواحي وخصوصا من ناحية الستركتشر. عندنا النوع الآخر هي الدي هيدروكسي كوليسترول. من اسم الدي هيدروكسي كوليسترول معناها في موقع 7 دي هيدروكسي كوليسترول، معناها مجموعة الهيدروكسي 7 اللي صار عندنا found in the animal tissue and underneath skin compared to the vitamin class 3 on irradiation. ergosterol and 7 hydroxy cholesterol are called pro-vitamin D or precursor of the vitamin D. إذا هي أيضا أكو فرق بينها وبين الكوليسترول في موقع. قلنا 7. شنو الفرق بينها وبين الكوليسترول؟ موجودة أيضا في الأنيمال تيشيو and under skin compared to the vitamin D3 عند تعرضه للأشعة فوق البنفسجية. اثنيناتهم هما المادة الأساسية للبروفيتامين D or precursor vitamin D. Ergosterol cholesterol first isolated from the ergofunds of the array is less unstable than the cholesterol because of having 3 double bonds. وأقل الإرجسترول تكون أقل ثباتا من الكوليسترول because إنه يحتوي على 3 عناصر مزدوجة، لكن الكوليسترول لا. other steroids عندنا مثلا البايل أسيدز والأدرينوكورتيكويد هرمونز والجونادول هرمونز والفيتامين دي and cardioglycosides. Econocytes, the compounds are derived from the long chain polinic fatty acid 20 ذرة كربون. هي عبارة عن مركبات يشتق من السلاسل الطويلة للبولينيك فاتي أسيد اللي هي أكثر من 20 ذرة كربون. example for econocytes عندنا البروستوغلاندين أهم واحد، عندنا البوستسايكلين، الثرومبوكسين، الليكوتريسين and لايبوكسين. they have role in the inflammation بالالتهابات، لها دور بالفيبر بالحمى regulation of blood pressure blood viscosity لزوجة الدم male fertility female conception muscle contraction تقلص العضلات blood clotting عملية تخثر الدم tissue growth نمو الأنسجة broncho constriction regulation of the sleep walk cycle ينظم لنا عملية النوم والاستيقاظ وقت الربو. إلها كل هذول إلها والإنكوسايت إلها دور فيها. بروستوغلاندين نوع من أنواع الإيكونوسايت اللي كلش مهم. they are unsaturated carboxylic acid. من نقول unsaturated carboxylic acid معناها هي الفاتي أسيد. synthesis from the arachidonic acid. الأركودينيك أسيد شنو هي؟ هي نوع من أنواع الإسينشال فاتي أسيد اللي يحتوي على 4 عناصر مزدوجة. consist of the 20 carbon cycliton. they contain a 5 carbon ring produced in the protostat and in some amount in all tissue. بروستوغلاندين مثل ما تلاحظون الأركودينيك أسيد اللي هي 20 ذرة كربون، نوع من أنواع الإسينشال فاتي أسيد يصنع لنا إياها، يحتوي على هي إذا مثل ما نقول 20 كربون سكليتون that contain 5 كربون رينج، واحد منها يمكن يألف لي شلون تلاحظوها حلقة خماسية. produced in the protostat ينتج لنا بالبروتوستات and in the small amount in the قسم من النوبل tissue. all prostaglandins have one hydroxyl group at the carbon 12. كلها تحتوي على مجموعة ال OH في كربون رقم 12 and trans double bond at the carbon 13 و trans double bond مثل النوعات السيسو ترانسمر بها في كربون رقم 13. prostaglandins are found in the seminal fluid plasma and other tissue. موجود عندنا بالبلازما والسيمينال فلويد وقسم من الأنسجة. they found in the regulated of the metabolism. ننظم لنا الميتابوليزم. this group of structure related naturally to the hormone have an extraordinary range of the biological effect. دائما انتم سامعين احنا قلنا بمريض السكري انه مفروض ما ياخذ اي سكريات. زين من نيجي لمريض القلب او الضغط الطبيب شو يقول له؟ يقول له بدل الدهون بالزيوت. ليش؟
أريدكم أيضا تجاوبوا لي عليه ليش. واحد من الأسباب هي البروستاجلاندين. What are the functions of the prostaglandin? Biological function stimulated of the smooth muscle. يحفز لنا الأنسجة الملساء. Regulation of steroid biosynthesis. ينظم لنا biosynthesis of the steroid. Inhibition of gastric secretion. يقلل من عملية الجاستريك العصارة الإفرازية. Inhibition of hormone sensitive lipase. يهبط من اللايبيز sensitive lipases of the الهرمونات مالتها. Regulation of the nerve transmission. ينظم لنا عملية نقل الإعازات العصبية. Stimulation of uterine concentration. يحفز لنا عملية تقلص اليوترينا. Lower blood pressure and influence in the blood clotting. يقلل من ضغط الدم ويحفز عملية تخثر الدم. And induce يقلل من الأسمة like allergic response because of their genesis in the body tissues. لا تلاحظون بها لهذا السبب هسه في الوقت الحاضر نلاحظ هواية يقولون إنه الكورونا أو الكوفيد 19 أو الكورونا أمراض الكورونا دا تصير زي اللي مفروض إحنا ناخذ بها شنو؟ الفيتامين دي. ليش؟ ليش ناخذ الفيتامين دي؟ أيضا أريدكم مثل ريبورت أو في جواب تنطوني ليش ناخذ فيتامين دي بالكورونا الكوفيد 19 ديزيز حتى نعرفه، لأنه أيضا موجود ضمن محاضرتكم. هذا إذا أنتم فهمتوا المحاضرة مفروض تقدرون تجاوبوني عليها. البروستاجلاندين والليكوتراينز and thromboxane regulate the blood clotting and inflammatory response. The reproductive system that gastrointestinal tract أيضا لها دور كبير في عملية البلاد كلوتينج وفي عمليات الالتهابات and reproductive system وعمليات reproductive الإنتاج and gastrointestinal GIT tract, the kidney and the respiratory tract والجهاز الهضمي. These have a pharmacological and biochemical action and act as a smooth muscle of a blood vessel and adipose tissues. The structure of biological membrane. أنا شرحت لكم إياه شنو structure مالت biological membrane و effect of the lipid in this the biological membrane شرحناها وهنا كتبت لكم إياها. أريدكم تقروها وكل طالب يكتب لي ملخص بخط إيده عن هذا biological structure biological membrane و effect of the lipid إلها بالإضافة إلى الهوم وورك، لأنه مثل ما عرفتوا أنتوا الفاينل عليه 15 درجة على التقارير اللي راح ناخذها من عندكم، فلهذا أريد كل واحد يلخص لي إياها ويكتب اسمه ويوقع عليه بخط إيده ويدز لي إياها على الكلاسز. Thank you. شكرا جزيلا، وأي شيء محتاجين وأي استفسار دزوا لي إياها عن كلاسز أو عن جروب. شكرا.